كنوفر هنايا. كما قلت لكم، بالنسبة للحوت فراه ما كاينش هنايا بزاف، فاغلبيه الناس راه سادين. اما بالنسبة لهاد البلاصة هادي، كان الشورى فيها العطاره، فيها الخضاره، وفي هاد الاتجاه عاوتاني كاين الكزاره. والله العظيم فما كاينش علاش ندخلو تما ونبارطاجي معكم كلشي، راكم عارفين ال marché كتلقى فيه بلاصة العطاره، بلاصة الخضاره، بلاصة الجزاره، الحواته، كلشي كما كتعرفوا، هادشي اللي كاين. البلاصة الاولى اللي تقدروا تجي لها هي هذيك، بالنسبة لاي واحد باغي يتقدى الحوت او اللي باغي يتقدى.